الحج أشهر معلومات. الله ما شاء الله. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق. الله فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. الحج أشهر معلومات. الله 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 أكبر. أحسنت. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال ولا فسوق ولا جدال في الحج. ما شاء الله. وما تفعلوا من خير يعلمه الله ما شاء الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. ما شاء الله ما شاء الله. بهات خوب ما شاء الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الله ما شاء الله. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
واتقون يا أولي الألباب. ما شاء الله ما شاء الله. واتقون يا أولي الألباب. الله ما شاء الله ما شاء الله. واتقون يا أولي الألباب. يا خد. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. الله ما شاء الله ما شاء الله. تبارك الله. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله لا إله إلا الله. سبحان الله سبحان الله العظيم. فاذكروا الله عند المشعر الحرام. فاذكروا لا إله إلا الله. فاذكروا الله عند المشعر الحرام. واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله